السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون على asking for and giving advice، يعني طلب وإعطاء النصيحة. غنشوفوا إن شاء الله التعابير اللي كنستعملوا إلا بغينا نطلبوا نصيحة، والتعابير اللي كنستعملوا إلا بغينا نعطيو النصيحة giving advice، وغادي نشوفوا واحد المثال، وفي الاخر غنطرقوا لواحد جوج ديال التمارين باش نختبروا الفهم ديالنا. نبداو على بركه الله ب asking for advice، طلب النصيحه. قبل ما نبدا عندي هنايا advice مكتوبه بالسي، وغادي نتلاقى بعد الخطرات بها مكتوبه باس. اشنا هو الفرق ما بين advice و advise؟ اولا من ناحيه النطق، هذه كتنطق اللي فيها السي كنطقوها advice بحال الصوت ديال السي advice. هذه اللي فيها اس كتنطق advise، كتنطق بواحد الصوت ديال زد advise. الفرق هو ان هذه كتعني النصيحه، هذه اسم noun كتعني النصيحه. هذا هنايا جايه فعل كتعني انك تنصح يعني فعل advise، يعني asking for advice طلب النصيحة. هنايا عندك advice تنصح، إذن هذا noun هذا verb. نبداو بالتعابير، نقراو التعابير اللي كنستعمل باش نطلب واحد النصيحة. What do you advise me to do؟ ماذا تنصحني أن أفعل؟ عندك واحد المشكل أو لا عندك واحد الحاجات ما عرفتيش اش غادي دير فيها، كتسول صاحبك أو لا شي واحد مثلا من العائله ديالك ولا، وكتقول ليه what do you advise me to do، حتى كتعاود ليه المشكل ديالك وكتقول ليه في الاخير ماذا تنصحني ان افعل. what should I do، تقدر تقول ليه ثاني ماذا علي ان افعل. what should I do، اشنو خاصني ندير. هنايا اش كتنصحني ندير، هنايا اشنو خاصني ندير. if you were in my situation what would you do، إذا كنت في وضعي ماذا ستفعل. يكون كنتي بلاصتي أشنو غادي دير. do you suggest أو لا have any advice، هنا نقدر نستعمل suggest أو لا have، يعني نقدر نقول هكا do you suggest any advice أو لا do you have any advice، هل تقترح أو لا هل لديك أي نصيحة. suggest هي تقترح، have هي لديك واش عندك شي نصيحة أو لا واش كتقترح شي نصيحة. What's the best أو لا practical advice for this situation، يعني نقدر نقول the best ونقدر نقول practical. نقول مثلا what's the best advice for this situation، ما هي أفضل نصيحة لهذا الموقف. أو لا نقدر نقول what's the practical advice for this situation، أشنا هي النصيحة العملية لهذا الموقف، يعني ما هي أفضل نصيحة ولا النصيحة العملية لهذا الموقف. I just don't know what to do، أنا فقط لا أعرف ما يجب القيام به، أنا غير ما عرفت شنو ندير. how can I، كيف يمكنني، كيفاش يمكن ليا وكنقول لي مثلا كيفاش يمكن لي نتصرف في هذا الموقف، كيفاش يمكن لي نحل هذا المشكل. what can I do، ماذا يمكنني أن أفعل أو ماذا أفعل. what can I do، أشنو يمكن لي ندير. what would you do if، ماذا كنت ستفعل لو، يعني هنا نقدر نقول أشنو كنتي غدير. يكون مثلا يكون طرا لك انت هكا ولا يكون كنتي بلاصتي، يعني what would you do if you were in my situation أو لا if you were me، يكون كنتي يعني أنا أشنو غادي دير. what would you do if you had the same problem، أشنو غادي دير يكون كانت عندك نفس المشكلة. do you think it's a good idea if I، هل تعتقد أنها فكرة جيدة إذا، زعما واش كتظن أنها فكرة مزيانة إلا درت هاد الحاجة وهاد الحاجة، أو إلا مثلا قلت أو إلا هضرت أو لا. إذن هادو بعض التعابير بطبيعة الحال، ماشي غير التعابير اللي كاينين، راه كاينين تعابير كتار ومختلفين، ولكن هادو تقريبا هما اللي كيتستعملوا بزاف. يعني نقدر نحفظ واحد جوج ولا ثلاثه، ماشي بالضروره نحفظهم كاملين، غير مزيان نعرفهم ونفهمهم باش حتى الا مثلا بغيت نستعمل شي وحده فيهم نعرف اش كتعني بعدا واشنو كنقول. دابا طلبت النصيحه، دابا هنا الا انا بغيت نعطي النصيحه، مثلا جا شي واحد هو اللي طلب مني نصيحه وانا بغيت نعطيه نصيحه، شنو غادي شنو هما التعابير اللي يمكن ليا نستعمل. نقدر نقول
if I were you I would. لو كنت مكانك لكنت، يعني يكون كنت بلاصتك خدني مثلا درت هكا وهكا وهكا وهكا. you should يجب عليك مثلا you should do. you'd better not زائد البير infinitive، يعني إلا استعملت هاد you'd better not يعني من الأفضل ألا، يعني حسن لك ما تدير هادي، يعني ديما إلا درت هادي ضروري ليا كندير حداها واحد البير infinitive، واحد المصدر ما فيهش to، يعني المصدر ما يكونش فيه to. بحال دابا احنا كنعرفوا في اللغه الانجليزيه مصدر ديال الفعل او لا infinitive form كينقسم لجوج ديال الاقسام، ولا كيتكتب على جوج ديال الاشكال. يعني نقدر انا نلقى infinitive فيها to، نعطيو مثال بواحد الفيرب مثلا eat. الانفينيتيف تقدر تكون to eat، ونقدر يكون bare infinitive يعني ما فيش هذيك to، يعني نقدر نقول بكل بساطه eat. هادو بجوجهم infinitive form to eat او لا eat. بالنسبه دابا لهنايا اللي انا استعملت you'd better not ضروري ليا ندير infinitive without to او لا bare infinitive. مثلا شي واحد سولني قال لي اشنو في نظرك اشنو ندير، نمشي لعندهم، ما هي المثال هذا. انا نقول ليه مثلا you'd better not go، ما نقدرش نقول ليه you'd better not to go، لا، او لا you'd better not go، هذا خطا. خصني نقول ليه you'd better not go. او لا مثلا نقول لي واش نتسنى حتى كاع، نقول لي you'd better not wait، حسن ليك ما تسناش. you'd better not call، حسن ليك ما تتصلش. فهمتي؟ يعني you'd better not كنستعمل معها bare infinitive. why don't you لماذا لا او لا لما لا، علاش ما ديرش هذه الحاجه، علاش لا ما دير هذه. why don't you وكتقول لي شنو دير. it would be better if سيكون من الافضل اذا، زعما غادي يكون حسن الا، وكتعطيه النصيحه ديالتك. I advise you to انا انصحك ب، كنصحك باش دير هاد الحاجه وهاد الحاجه. in your situation I would يعني في وضعك، لا كنت ولا كنت بلاصتك او لا في الوضع ديالك، ها شنو خدني درت. have you thought about هل فكرت في، واش فكرتي انك مثلا دير هاد الحاجه ولا تتبع هاد الحاجه، ولا على حسب المهم النصيحه اللي هو طلب منك. maybe you should ربما يجب عليك، يعني يمكن لك، يعني يمكن انك دير هاد الحاجه وهاد الحاجه، او لا يمكن لك انك وتعطي النصيحه ديالتك. صافي هادو هما التعابير اللي كنستعمل الا انا بغيت نعطي النصيحه. كاينين اخرين حدين كتار، يعني كاينين تعابير اخرين، ولكن هادو بزاف هما اللي كيتستعملوا. وكيف ما قلت في asking for advice نقدر نشد واحد جوج ولا ثلاثه ولا، وهادو صراحه ساهلين، حيتاش نقدر مثلا غير من هنا، يعني تيلا قال لي شي واحد وات شو رايت نقول ليه you should، يعني لا كاع مثلا ثلاثه ولا you should do، يعني يكفي انني نحفظ واحد جوج ولا ثلاثه ونعرف المعنى ديالهم باش نقدر نستعملهم. بحال مثلا you should هذه سهله، I advise you، why don't you هادو ساهلين نقدر نحفظهم. ونقدر ثاني نحفظ هذه باينه if I were you I would. ننتقلوا دابا الامثله. عندنا هنا واحد مجموعه ديال الحوارات، يعني dialogues، نقراوهم ونخرجوا منهم التعابير اللي كاينين. عندي هنا speaker 1 المتحدث، يعني ولا المتحدث رقم 1 قال I suffer from acne what should I do. أنا أعاني من حب الشباب، ماذا علي أن أفعل، أو ماذا يجب علي أن أفعل. يعني هنا التعبير اللي تستعمل بالنسبة لطلب النصيحة هو هذا what should I do، نديروه بلون آخر باش يبان. المتحدث الثاني ولا speaker 2 قال لي if I were you I would go to a dermatologist. قال لي يكون انا منك ولا كنت في بلاصتك غادي نمشي لعند الطبيب ديال الجلد. العباره اللي تستعملت لاعطاء النصيحه هي هذه if I were you I would. يعني نقراو دابا الحوار I suffer from acne what should I do. if I were you I would go to a dermatologist. نشوفوا تاني واحد متحدث آخر سمينا speaker 3. المتحدث الثالث I want to improve my writing skills. Do you suggest any advice? هنا عندك I want to improve my writing skills. قال لي بغيت نحسن من المهارات ديال الكتابة ديالي. Do you suggest any advice? واش كتقترح شي نصيحة؟ يعني شنو هو هنا التعبير المستعمل لطلب النصيحة هو هذا Do you suggest any advice. كنا شفناها هنايا، قال لي هنايا do you suggest any advice. هنا كنا قلنا يا نقدر نقول ليه do you suggest او لا نقدر نقول ليه do you have. هنايا درنا do you suggest any advice.
speaker 4 أو لا المتحدث الرابع قال ليه in your situation I would read a lot and practice some writing. in your situation قال ليه في الموقف ديالك أو في الوضع ديالك، هذا هو التعبير المستعمل. قال ليه in your situation في الوضع ديالك I would read a lot، غادي نقرأ بزاف and practice some writing، وغادي نتدرب على الكتابة. نشوفوا آخر حوار عندنا هنا speaker 5 with speaker 6، يعني المتحدث الخامس مع المتحدث السادس. أشنا هو الحوار اللي دار بيناتهم؟ I'm thinking of leaving Morocco once and for all. قال ليه speaker 5 قال ليه أنا كنفكر نغادر المغرب نهائيا، صافي ما عمرني مازال ندخل ليه. هنا هير قال ليه يعني ما قال لي لا نصيحة لا والو، لا اخر شنو قال لي you'd better not do it، حسن لك ما ديرش هكاك. there no sweet place like home، ما كاين ما حسن من دار الواحد. اذا هنايا الا جينا نشوفوا بعد اخترت كيتعطى الحوار بحال هكا، يعني انك يكون ما كيطلبش منك واحد الانسان نصيحه، ولكن انت كتنصحو كتقولي حسن لك ما جا شي واحد اقترح عليك واحد الاقتراح ولا قال لك اودي عرفت انايا كيبان ليا كاع نخرج كاع انا من هنايا كاع، كيقول لي يا اخرى ولا كتقولي حسن لك لا راه ما كاين ما حسن من دار الواحد. you'd better not do it، you'd better not، هذا هو التعبير المستعمل في إعطاء النصيحة. you'd better not هي do، راه قلت ديما you'd better not كتجي من موراها bare infinitive، يعني infinitive without to do، هذا الفيرب do infinitive ديالك. حسن ليك لا ما كاين ما حسن من دار الواحد، there's no place like home. دابا شفنا هاد التعابير كيفاش تستعملوا، غادي نمشيو دابا لواحد التمرين باش نختبروا هذا المفهوم، باش نشوفوا هاد التعابير نوظفوهم مزيان. عندي هنا التمرين الاول عطالك واحد الموقف وقال لك اعطي ادفايس، يعني ما كانش لا حوار لا والو، عطاك واحد الموقف قال لك انا your friend has been wasting time in not studying give him an advice in not studying give him an advice. قال لك انا صديق ديالك كان يضيع الوقت، كان يضيع الوقت وما كيراجعش يعني ما كيحفظش، اعطيه واحد النصيحه. انا اذا عندي هنايا اعطاء النصيحه give him an advice، يعني غادي نمشي لهادوك اللي حفظت ديال given advice ونختار منهم اللي بغيت. يعني عندي هنا given advice بغيت انا نصحو باش يعود يقرا ويعود يراجع، نقدر نقول ليه اي تعبير من هذا، نقدر بكل بساطه نقول ليه you should، نستعملوا ديك you should. نقدر نقول ليه you should study hard، you should study hard for your exams، خصك تراجع مزيان الامتحانات ديالك. يعني شنو استعملت انا؟ استعملت you should. عندي ثاني هنا واحد الموقف اخر your friend wants to improve his English give him an advice. قال لك الصديق ديالك بغى يحسن من الانجليزيه ديالو، عطيه نصيحه why don't you watch American movies and listen to songs مثلا. نقدر نقول ليه علاش لا او لا علاش ما تفرج في افلام الامريكيه وتصنت الاغاني. هذه نصيحه why don't you، يعني هذه هي النصيحه اللي قلت ليه why don't you watch American movies and listen to songs. شتو دابا التعابير اللي استعملت في given advice مسايل بساط you should why don't you. نمشي دابا complete the following dialogue، قال لي اكمل الحوار التالي. يعني نقدر نلقى يعني شفت النوع الاول ديال الاسئله اللي هو كيعطيني واحد الموقف كيقول لي اعطي نصيحه، ويقدر يعطي لي موقف ويقول لي ask for advice، يعني بحال يعني نفس الحاجه اللي درت هنايا راه كندير انا ثاني في asking for advice، كنستعمل اي تعبير من دوك التعابير اللي قرينا. عندك هنايا النوع ديال التمارين الثاني نقدر يعطي لي واحد الحوار يقول لي اكمل الحوار complete the following dialogue، اكمل الحوار التالي. عندك هنا انا مع جيسي، انا قلت I've gained so much weight lately، زدت بزاف ديال الوزن او زدت في الوزن بزاف مؤخرا. هنا قال لك ask for advice، اطلب نصيحه. الا بغيت نطلب النصيحه عندي بزاف ديال الاختيارات اللي نقدر نقول لها do you have any advice،
Do you have any advice؟ واش عندك شي نصيحة؟ إذن do you have any advice؟ يعني هذا هو التعبير اللي استعملت. Do you have any advice؟ كنا في الأول شفنا نقدر نقول suggest ولا have. احنا هنا درنا do you have any advice. I've gained so much weight lately. Do you have any advice؟ زدت بزاف في الوزن مؤخرا، واش عندك شي نصيحة؟ جاسي give advice، يعني جاسي غتعطي نصيحة أنا. يعني تقدر هنا تقول لها maybe you should start working out and eating healthy. يمكن أو لا يمكن تقدري تبداي تاكلي مزيان، ديري رياضة وتاكلي. يعني maybe you should start working out and eating healthy food. Maybe you should، ربما يجب عليك أن تبدأي في ممارسة الرياضة وأكل الطعام الصحي. يعني maybe you should start working out and eating healthy food. نمشي دابا الحوار رقم 2. عندي هنايا مارك بيل. مارك قال لي I have a stomach ache. لدي ألم في المعدة. I have a stomach ache. Ask for advice. اطلب النصيحة. شنو غادي يقول مثلا؟ قدر يقول لي مثلا I have a stomach ache. I just don't know what to do. تضرني كرشي ما عرفت شنو ندير. I just don't know what to do. I just don't know what to do. Bill give advice. اعطيني نصيحه. اش غادي تقول لي؟ يعني صاحبك كضرك وشو كيقول لك وما عرفتش بين ندير، غادي تدور فيها تقول لها ويلي سير عند الطبيب، شوف الطبيب الا كضرك كرشي. غتقول ليه you should go to a doctor، ولا مثلا you should see a doctor. you should see a doctor، خاصك تشوف شي طبيب. اذا شفتوا التعابير اللي كنستعملوا فقط قال لي give advice ولا ask advice. for advice كنمشي ديريكت لهادوك التعابير اللي حفظت مثلا ديال asking for advice وكنستعملهم، اولا كنشوف دوك التعابير اللي حفظت الا كان عندي given advice كنمشي كنشوف التعابير اللي حفظت ديال اعطاء النصيحه وكنمشي كنستعملهم. كان هذا الدرس ديال اليوم، الدرس ديال communication التواصل asking for and giving advice. كيف ما القاعده الدرس غادي تلقاوه في صفحه الفيسبوك. صفحه الفيسبوك راه كنخليها في صندوق الوصف. ما تنساو الا عجبكم الفيديو تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه. وإلا عندكم شي تساؤل ولا شي سؤال ولا شي طلب ولا عندكم شي ملاحظه ما تنساو تخليوها ليا في التعليق. بالنسبه لباغ دانفو ولا صندوق الوصف راه كنخلي فيه دروس سابقه ديال بالنسبه للباكالوريا الثانيه باكالوريا. نتمنى تكونوا استفدتوا. نتلاقاو في حصه جايه بدرس جديد ان شاء الله. بالتوفيق للجميع.